سلام عليكم. الشباب كلها بتفليكس. يلا بينا. Not the bed, rip up my spread. Not the bed, push me third leg. Not the bed, not the bed. ممنوع الدخول بداتا انتو تاتا حدش فيكو حافظ كده فلما تتزكى اسمعوا يا سادة مكبر الصودا في افادة اهم حاجة السعادة واللي زعلنا بلها هوي جابوا شوكولا شربوني بينا كولادا السفر على ملكا جابوا شوكولا جابوا لي كرافان جابوا شوكولا جابوا لي كرافان بصراحة اليوم فرق معايا جدا. أنا جيت بدري شوية. أنا جيت دخلت قلت هو فعلا الناس الكراسي دي كلها هتشيل الناس. الكراسي دي كلها هتشيل الناس مع إن هما كانوا مغطيين هنا ويمين زي ما الفيديو نزل الصبح كده. أنا جالي حالة ذهول بصراحة يعني. لما طلعت بره بقى يعني طلعت كده لقيت الناس قاعدة. إحنا مش لاقيين مكان واخدين تيكيتات بس مش لاقيين مكان لينا. المكان بتاعنا السلم. انا فعلا ما كنتش متخيله اليوم كم التنوعات اللي كانت في اليوم ان كوتش علي دخل حاجه بره البيزنس. كان الناس اللي هي في الكاراتيه او البوكس سوري واختلاف ان الناس اساسا ان هو ينوع مثلا مغنيين ممثلين ده حد في الدوله الكلام ده. لا هو فرق معايا عن اي ايفنت تاني بصراحه. وانا بتمنى بصراحه النجاح للكل ويا رب يكون المره الجايه يكون الايفنت بتاع كوتش رامي بس. يا رب. بصراحة يعني الحاجة الوحيدة الواحد يعني فعلا بدأ فيها كتير قوي جدا حتة الهدف. انت لو داخل بيزنس فعلا عندك هدف هتوصل اللي انت عايزه. طب داخل ما عندكش هدف يبقى انت تقعد تخبط بقى يمين وشمال. دي النقطة ديت البنت اللي هي عندها ثانوية عامة وطلعت بره المجال خالص. مش هتكلم بقى على حد جوه البيزنس، لا على حد بره البيزنس. ازاي قدرت توصل من الثانوية العامة اللي هي توصل لايه؟ التارجت يعني رفعت معانا مصر في جميع الدول العربية كلها. فدي حاجة كويسة جدا لأي حد، مش شرط بقى كبير أو صغير، أي حد أيا كان بعيد عن السن خالص لو في هدف قدامه هيوصل. دي النقطة بصراحة اللي فرقت معايا. أنا استفدت من الإيفنت ده إن أنا لو عايزة حاجة أنا حطيت تارجت لنفسي بهدف معين أنا لازم أحققه. اللي عايز حاجة يعمل مفيش حاجة اسمها مستحيل. أنا عايز أحقق حاجة لنفسي لمستقبلي أنا لازم أحققها. يلا ايوه بقى ايه؟ جدا طبعا ان انا مع حضراتكم جميعا اول مره احضر ايفنت صراحه. كان بالنسبه لي حاجه مفاجاه والمفاجاه اللي كمان ادتها كوتش رامي وكوتش رامي كانت اقوى ان هم دخلوني ليدر باص مع كوتش احمد في جروب القاهره. فدي كانت برضو مفاجاه كبيره بالنسبه لي وبشكره طبعا على الاتاحه للفرصه في ان انا اتعرض ان انا اتعامل مع جروب كبير زي ده. مبسوطة جدا ان انا يعني قوتنا في تجمعنا فعلا ان انا كنت في الفريق بتاع سكرين. شكرا. اول حاجه استفدتها ان انا ما حللتش. لازم ازعق. اول حاجه استفدتها ان انا ما حللتش لاي سبب من الاسباب. احدد قائمه اهدافي والاولويات يعني اشوف اقسمها الاول. تاني حاجه اللي انا لو الشخص مش جد معايا كمل لو الشخص مش جد في البيزنس معايا ما بقبلهوش معايا. هو مش شرط ان هو يخش يدفع الفلوس ما يعملش حاجه بعد كده. لازم يكون جد معايا عشان اعلمه واحقق معاه قائمه اهداف هو رافعها. تمام. شفت الكوتش بتاعي. أنا سخنة بسرعة. ازيكم يا جماعة؟ ازيكم يا جماعة؟ أنا مبسوطة جدا قوي إن أنا معاكم النهاردة وقد إيه كنت بجد انبهرت بكمية الناس اللي جت من جميع المحافظات. بجد أنا مبسوطة قوي إن أنا معاكم. ده أول إيفنت ليا، إن شاء الله مش هيكون آخر إيفنت، وإن شاء الله المرة الجاية هكون واقفة على الستيج ده زي الناس اللي